مرحبا بكم في شيبيا ميني فودز. أنا كاثرين، وفي هذا الفيديو معي زوجي عصام يروكم كيف بيعمل شيشة بالبرتغال في البيت. أنا عصام. اليوم نعمل لكم شيشة يعني لذيذة. لو تطعمها أظن تاكل الشيشة. هذا ليس للأكل اليوم، بس اليوم كل يوم للأكل، لكن اليوم ليس للأكل. أول شيء لا تقطعها كاملة، يعني تقطع منها صغيرة، ليس صغيرة يعني الربع. تعمل بها هكذا. ممكن مش أورنج بس، ممكن تعمل أي فواكه. ممكن تعمل تفاح، أناناس، ممكن تعمل حبحب، شمام، أي حاجة. بصل لا ليس بصل. ثم تحفرها من هنا، تحفرها بالشكل هذه هكذا. ولا تنسى هذا كله، هذا لذيذ. تقلب هذا وتحفرها هكذا. تعمل له حفرة. شوف، تدخل اصبعك هنا وتشوف هذه اصبعك. يا والله اني اصبعي هذه. على طول بعد هذا الشيء تطرح التباكو، هذا المعسل. هذا تفاح الفاخر. طبعا بالطريقة هذه. بالطريقة هذا تفاح. تنظف يدك، قاع نظيف. أنا في هذه الأشياء حريف. هذا حبحب. تعمل شوية حبحب بين التفاح وعيش ملك. اوكي. بعدين تطرح الالمنيوم هذا القسطي. ملاخيخ للفم. هذه الطريقة الأولى. شوف، تعمل بها هكذا. الطريقة الثانية يا حبيب الشعب، تعمل هكذا وتصلحها هكذا مثل الحزام تخليها. هذا نسميها حزام الهوكة. وكذلك عندنا اسم حزام، هذا اسم شخص حزام. شوف كيف تعمل به. عملية دائرة. تفتح هذا الملاخيخ بكل بساطة. تعمل واحد تانى من أجل يكون رازي على البرتقالة. يا البرتقالة عذبت حالة. الملاخيخ لا تخليها ثاني، خليها للمنزل. شوف هكذا. بعد هذا الشيء تعمل بهذا القسطي من أجل تكون الأورنج شكلها جميل جدا. شوف، أخليها لك كأنه إلا مرسومة رسم. شوف يا حبيبي، هذا الشكل. ايش رأيك في هذا الشكل؟ بعد ذلك تفعل هكذا. تأخذ واحد من الملاخيخ، ما تلخلخ هذه،
هكذا. بعد ذلك على طول مباشرة تجرب، يعني ما بالشواي، شوية توسعها بإصبعك. الآن الله الله كذا. الآن على طول تأخذها إلى رأس الشيشة وتعمل بها هكذا، تنظف يدك موقد صغير، على طول النار تضعها. إذا أنت تشتي تطول معك هذه، ضع 3، 1 2 3 على شكل مثلث، على طول تدخل. وهذا الهوكة. وإن شاء الله الأسبوع القادم نعمل ميكس ديفرنت، يعني غير التفاح ولا الحبحب، ونعمل وأرويكم طريقة جميلة جدا، طريقة الأناناس. واحدة كبيرة، أنت وعائلتك اشربوا من ذا الحين لما الفي، وتسحروا وصوموا. يلا مع السلامة.